صار من زمان عنه، وهالمرة وفرته تبارك الله، شيء مذهل، شيء مشرف على الآخر. العود اللاوسي هالمرة حقيقة أكلمك بكل صراحة ما أتفرق بينه وبين الترات. sweety جميل، فرق الأسعار طبعا، اللاوسي أقل منه بسعر وايد، ماكو أي مقارنة. ريحة سويتية حلوة، المكان يترسى بالريحة الحلوة ما شاء الله، حتى وهو يحترق شوف على الآخر كلش يملي لك المكان بالمزاج الطيب. يدخل عليك زبونك ولا ضيفك الأمة راح يبتهر، راح يقول لك شو الحلاوة هذه. وهذا هو، شوف بنفسك، شوف شلون انا مقرب عليه، شوف، وهذه الاضواء كلها مفتوحة. زوايا اللاوسي في هذه المرة سواء كان من الحجم الصغير درجات عالية، حجم كبير، حجم وسط، تبارك الله شوفت عينك. Triple super و king super هو الأكثر. ها شوف، قليل قليل double super. شوف شوف نفسك، شوف شيء جبار، شيء ناهي. شوف شوف مقرب لك شلون طالع، حتى الكسرات الصغيرة. ها نقرب لك شوف، يقول هذه كسرة صغيرة، زاوية صغيرة، تفضل شوف، يطفح من العود، أسود جبار حده، عرض ولا بالخيال. مو بس كذي، هو يا ريت على الأسعار الحلوة والريحة الحلوة، وفوق كل هذا بتدخل معانا السحب على جوائز جدا قيمة. يعني العرض جبار من جميع النواحي.